سلام يا حلوين، ورجعت لكم لحتى نكمل بموضوع اللي بنتعرض له. هلا من كم يوم كنا عم نحكي انا ورفيقتي، فكان في عندها مشكله. هي صبيه تقريبا بالعشرينات من عمرها، فهي طالعه حتى شوي ميك اب، يعني فونديشن ماسكارا، اوكي، وطالعه. هون صار خالها عنده مشكله، اجا حكى مع امه وقال لها ليكي بنتك كيف طالعه والعالم شو عم تحكي. الملاحظه هون انه العالم ما عم تحكي، لكن هو لاحظ انه هي حاطه شويه ميك اب فما هان عليه. الام ما كان عندها اي رد فعل، والاب ما كان عنده اي رد فعل مع الخال، انما هن وقفوا ضد بنتهم. هون موضوعنا بالفيديو، ليه نحن كأهل ما بدنا نكون مع أولادنا. لنفرض أنت أم رافضة بنتك صبية، يعني اتس اوكي إذا حطت لها شوية مسكرة، وين المشكلة؟ إذا حطت لها شوي فونديشن، وين المشكلة؟ اذا كان انت من الاساس ما عندك مشكله قبل ما يجي اخوك يحكي، فسوري المشكله عندك. اذا انت مالك مقتنعه بالموضوع، احكي مع بنتك وارفضي وقولي لها. اما اذا كان بناء على حكي من قرايبين، فهون انتو عم تاذوا اولادكم. وقفوا تعملوا هيك. اي حدا بالعيله بيجي لعندكم، بنتكم او ابنكم عملوا واحد اثنين ثلاثه، مباشره رح يتوقف عند حده. اوكي، نحن بنعرف انتوا اوريدي تربيتوا على انه عيب وفي احترام، واذا يعني عمها تدخل فيها، واذا يعني عمتها حكت لها الكلمتين، وشو صار يعني اذا خالتها قالت كذا وكذا. هون انتوا عم تعملوا شرخ بينكم وبين اولادكم، عم تبعدوا المسافة، يعني تروح العلاقة بينكم وبين اولادكم لمسافة جدا بعيدة وكتير سيئة. عم تخلوا في حدود وبواب بيناتكم. ليه انا امي ما بدها تدافع عني؟ ليه انا ابي ما بده يكون سندي؟ ليه بدهم يردوا على خالتي فرضا او خالي ويطلعوني انا السيئة، وما يوقفوا هو عند حده؟ بوحدة من القصص اللي اجت مرة، بنوتة بالجامعة طلعت هي ورفيقتها قاعدين بكافيه الجامعة عم يدرسوا، عم يشربوا زهورات او شي سخن يعني. فهون كمان بنت عمها بنفس الجامعة وكمان نفس القعدة. بعد فترة طلعت هي ونفس الرفيقة على كافيه بالشارع العام قدام بيتهم. فبيجي عمها وبيشوفها وبيفوت وبيبهدلها قدام العالم، وبيروح لعند أبوها، شوف بنتك وين قاعدة، شوفها شو عم تعمل. فهون كانت ردة الفعل بالنسبة للبنت جدا قوية، إنه هذا عمي، هي بنته نفسها كانت بنفس الكافيه اللي كنت أنا قاعدة فيها بالجامعة، ونفس الفئة اللي أنا كنت معها بكفي الجامعة رحنا قعدنا بكفي عادية عامة بشارع عام. وين الغلط؟ فهون الفكرة إنه القرايبين لما يجوا يحكوا مع أولادكم أو عن أولادكم، بيكون هن عندهم نقص ببيتهم ما عم يقدروا يسيطروا، فجايين يسيطروا عنكم. انتبهوا من هذا الموضوع. اوكي، لا تسمحي لحدا يحكي عن بنتك. لما يجي اخوك يقلك بنتك طلعت حتى برفان، ريحة برفان الاخر الدنيا، اوكي، قولي له اوكي انا بحترم رأيك وانا سمعتك وشكرا لك، بس رح اقلك شي: اي حدا غريب برا ما رح يتجرأ يحكي اذا ما سمع الحكي منك. انا رح احكي معه، ولكن اذا بتريد ما بدي اسمع هذا الموضوع مرة تانية برات بيتي. لانه هو رح يروح يقول لاختك، واختك رح تروح تقول لمدري مين، ورح ينتشر الموضوع بالعيله على اساءه، على انه بنتك حطت برفان هي طالعه، ايه حاطه شويه ميك اب على وشها، بلا ترباي تف. لا تسمحي لحدا يهين ولادك. نحن كأبناء ربينا، صار عنا علم متطور، صار عنا مثل ما بيقولوا بين ايدينا تطور. هذا الموبايل او اللابتوب، يعني الانترنت، عمل قفزة نوعية. فنحن انتو ربيتوا على انه ما تردوا على القرايبين، ومن حق خالة يحكي، من حق عمتها تحكي، ولكن مو من حقكم تسمحوا لهم يسيئوا لأولادكم. انتبهوا على هذا الموضوع. فأي استشارة بتجي من نوع إنه عمي قال كذا كذا، أبي سكت، بكون في جرح عميق جوات البنت. خالي قال كذا كذا، أمي سكتت، بيكون كمان في جرح كتير قوي. نفس الشي كشباب لما بيجي بيقول عمي قال له لا أبي هيك هيك هيك، أبي تغيرت معاملته معي. شو عم تعملوا بولادكم؟ هلا صراحة لنكون واضحين، في حال انتو شايفين انه الوضع
سيء ما فيكن تردوا كرمال ما تكبر القصص، يصير في قطيعة بالعيلة. فمو مشكلة، تركوا أولادكم هن اللي يردوا، لأنه من حقهم، من حقهم. أوكي، إذا ردوا بكل احترام، وين الغلط؟ هلا شوفوا، لما يجي حدا يسئ لي لإلي واجي انا امنع هاي الاساءة، هذا ما بيعني اني انا ما بحترمه. انا بحترم فرضا عمي، ولكن ما بسمح له يجي يحكي ويخلي ابي يشوفني بطريقة بشعة. بحترم خالي بس ما بسمح له يخلي امي تشوفني بطريقة بشعة. يعني في فرق بين الاحترام ورد الاساءة. هلا انت كبنت اجا مثلا خالك اساء لك وامك ما حكت، روحي تصرفي. اوكي رح يزعلوا اهلك، ولكن تصرفي باحترام باخلاق. خال انا سمعت انت عم تقول كذا كذا، على عيني وراسي، محترمه انا رايك، واوكي انا شايفه هذا الشيء فرضا غلط واقتنعت، او شايفته انا ماني غلط وما اقتنعت. فبتمنى بس يكون انه هذا الموضوع ما حدا يتدخل بالتاني، كل واحد يلتهى ببيته. انا بتناقش انا واهلي ومنحل الموضوع، ولكن اذا بتريد هذا الموضوع عم يزعجني، انا ما بيهون علي تكون انت سبب بمشكلة بيني وبين امي. وتحيلوا هذا الموضوع بكل احترام. للقرايبين خاصة رسالة لإلكن، وللقرايبين رسالة خاصة لإلكن، إن كنت عم وإن كنت خال وإن كنتي عمة وإن كنتي خالة، شو ما كانت صلة القرابة، إذا كان في عندكم مشكلة خدوا الولد واحكوا معه، وحطوا ببالكم فكرة، فارق العمر وفارق التفاهم بيناتكم. لا تطلع وتحكي على الولد لأهله أو تحكي برا. مثلا في واحدة بتقول بنت خالتي دايما لما نكون قاعدين عندها مشكلة معي، فعطول عم تحاول تهزئني قدام الكل، تخليني مضحكة قدام الكل. فروحي واحكي معه وقولي له شو مشكلتك معي؟ ليه هيك عم تتصرفي؟ هذا الموضوع عم يضايقني، حطي له حد. يعني الحل مو انه نحن خلص انا ما عاد بدي اروح لعند خالتي، ما عاد بدي اشوفها ولا بدي اشوف بنت خالتي، وليش هيك بنت خالتي بتعمل معي. كوني شخصية قوية. في فرق بين انك تكوني قوية ويكون لسانك سليط، فرق. يعني ما عم نقول نحن سبية واعملي لها، لا، نحن عم نقول احكي معها، شوفي شو اصل المشكلة بينك وبينها، حاولي حلي هاي المشكلة. لما يكون خالتك عم تحكي عنك لأمك، روحي لعند خالتك بزيارة واحكي معها بكل احترام وأدب. انتي خالتي، أمي التانية، أنا بحترمك على عيني وراسي، ولكن هذا الموضوع عم يعمل مشكلة بيني وبين أمي. إذا بتريدي، إذا عندك مشكلة معي، هاي رقمي انتي بتعرفيه، احكي معي، ما تحكي مع أمي، ما تدخلي ماما بالموضوع. يلي فيها بكفيه، أنا صرت واعية بقدر حل مشاكلي. بعتذر إذا كنت ضايقتك بآخر الحديث، قولي لها بعتذر إذا كنت ضايقتك. دائما فينا نحن نرد باحترام، فينا نوقف الإساءة باحترام يا جماعة. في كتير، يعني كتير عالم عم تحكي معي عم تقلي شو بدنا نحكي، نقول له يعني روح شوف بيتك، انت مثلا مرتك ما بترد عليك، جاي بدك تتقوى علينا. اكيد ما بهي الطريقة، حتى انا برفضها. ولكن في حال وصل الموضوع لمرحلة ما، ممكن اني انا اكون عم قله. مثل هاي البنت يلي حكيت عنها انه هي طالعة بكافيتيريا مع رفيقتها وقاعدة، والعم كان عنده مشكلة وبنته كمان، دائما على السوشيال ميديا مع رفقاتها بالكافيات وبالمطاعم. إذا وصل الموضوع لمرحلة معينة، حكينا معه بكل احترام ومرض، ممكن إني أنا أقول له إياها بطريقة إنه يعني عفوا عم، أنا دائما بشوف بنتك، فوين المشكلة؟ إذا كنت حضرتك ما عم تقدر توقف بنتك عند حدها، فأنا عندي أب، هو إذا كنت أنا غلطانة قدر يوقفني عند حدي. إذا بتريد هذا الموضوع ما بدنا نحكي فيه، شكرا لاهتمامك. إذا وصل الموضوع لمرحلة جدا كبيرة. أما إذا ما وصل، نحن فقط بدنا نوقف إنه يهينونا، ما بدنا نحن نهين. بدنا نتذكر إنه هن أكبر منا، بدنا نتذكر إنه هن من قرايبينا، يعني إلهم حق علينا وإلنا حق عليهم. فلذلك ما فيني رد إساءته بإني أنا أسأله روح شوف مرتك حبيبي، شوف أولادك شو عم يعملوا. لا، مو بهي الطريقة، ما بدنا ننزل بالمستوى. تمام. بتمنى تكون وصلت الفكرة، وكنت معكم أنا شامية، بتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا علي كتير منيح. سلام.